بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين كبرات أحواتي أحاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كابتي أقداس زخونة أبهوتنا كنمفلطون كنمهارون زقبقنا قداينا يسلات أبوئنا نرئيز لنا أبناي فقهي أستمهرنا كابن جمرلو حج نويح جيزي خوينو أبواب المياه نايت أهارا كل مسودانا أبوشت سلاتنا زركب دماني واجبات كم دماني أركان كم دماني شروط كم زلو أبزح على فريقنا نيرنا التواجبات التي ركن انتايت في الليو تشرطنا يسلات كبهال كله بمولو تتنتانية أبزح على فريقنا نيرنا مالتيو لو موين كابتي أقداس زخونة إذا سلاتنا ملئت تكون لنا كدلت زي بالله ناب رب سبحانه وتعالى نختبت حالنا حادي كابتي كنت نقول زلنا مكروهات زخونة له صلو زخونة نجارات هب سلات كتفتصمو إذا مكروهات زي انت دا أبزي حوين نسلات كخبالاش والكاي خيليو وين أجرنا يسلات كاي وكدل الكمالتيو سلزي كابتي علماء دذكروا قل نمذكار ما يكره في الصلاة أبوشت صلاة كلخا صلاة مسجمركا كابتي دصلا حادي الاقتصار على الفاتحة في الركعتين الأوليين انت دا تا صلاة تسجدا زلخا بعلتي 4 ركعة خوينا ابتن قدامت كل ركعة سورة الفاتحة راح كتقرر ازي مكروهيو انت دا انا مستا سورة الفاتحة حانت السورة ولا حصر زبلت تخون كتوسخلال كمالتيو اذن تنكلت ركعة قدامت زلوا أبعتن النبي عليه الصلاة والسلام مستا سورة الفاتحة مسا آية ناي قرآن يوسخلا سلازنبورو آية قرآن ولا زوا حدث علماء انتايبلو وراء كندي سورة الكوثر تخون إنا أعطيناك الكوثر تبلدلا إذا كندا أولا تخون كتقرأ لك مارتيو قصار السور المعوذتين قل هو الله أحد سورة الكافرون بزوا حدث وسخلا مالتيو إذن الفاتحة راح كتقرأ بالكان تيدانك توسخلا خلقها بسلات السيئة زبالت مالتيو كموين يكره تكرار سورة الفاتحة تا سورة الفاتحة حنت جزي أخا تقرأ سورة الفاتحة قريئك بحنت ركع مليسكا ركوع كي قبرك خلقها سورة الفاتحة مليسكا هتقرأ زي مكروهيو إلا من الباش صبو غير دي قريئيا أمونغو دي قاريت إيال كاتتتارات إيركا بخموت زي كوينو قدقما سورة الفاتحة بحنت ركعة كل تجزي تقرأ كابت مكروه زخني لأن النبي عليه الصلاة والسلام كم زعينة زي سلا زي كبور كل جزيت مخالفة رسول زي كبور وصحابة زي كبور وقت كبر كلها زي تتسأل إيه مالتيو كموين أبجزي صلاة الله أكبر الكا تكبيرة الإحرام مسكبركا نيمان وينت أقام كتمت يبلكان نبتا سجود تقبر الله نبقى راح كتمت هالك مالتيو إلا حاجات الليكا ويقول عاديو شاغلوكا ويزخون نجر رخيبكا ويون برتوع قنفعني روكا فيت كتبلي الكان قرب نيت أقام قون خان تدا أخوينكا نخمز عينت زي كوينو كابتا قبلة زل خايا رأس خاوين نيمان نيت أقام كتنقساقس يبلكان ويون بملو نفس خاوين كاب قبلة كان أبكالي كتزور يبلكان مالتيو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام إذا أمونغو صلاة يمان تسقاب مرأيسني يقولوا هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد إذا كابتين أي شيطان مسراقيو شيطان نتا صلاة كخوغد ليل كخسرق الكامسدلي نيمان نتسقام كم تتأمتي قبرا كمالتيو إذن أب وشت صلاة كلها قتل كان أبتا قبلة مسكبركا أبتا سجود تقبر الله نبقى راح كتأمت على كمالتيو كمون كابتي تقولوا زخونة أبسلات سجاداي كجبرو زي بقولوا تغميض العينين عينها تعمد كحت سجدي بالكان إذا كمجوس ويدماني أي هداويان أبتع عباداتهم سلز جبرو نعومين كتمثلي بالكان مالتيو انتهي داني أبتع سجود تجبر الله نبقى عندها أمتك سجود عينها عميتكا دي مسكاد مالتيو كوموين أبجزي سجود أبتقبرولو إذا بركيدكا أمريت كتنصفو يبلكان
افتراش الذراعين في السجود ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام كسجدون كله زنقوم بإيدت إيد كاتر حبت مريت ينبرون نيرم زي مالت قلت أمام دماني كاب أكلاتهم دما فنتت يبلون نيرم بفلا ينبين خانت رأت سجد الله خمالتيو سلزي زي بركي إيدكا عمريت كتنصفو يبل كان تاينك كبد إيد كاتر حيو عمريت كتنكف دلو مالتيو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام انتايلهم اعتدلوا في السجود لهم عب سجود كتكبرن كلخا بتشوعات كفل أكلات كعمريت تنكفا بأن تخكل غيركا كت سجود كتكبر هلكا ولا يبسط أحدكم ذراعيه انبساط الكلب لهم كمز كلبي كوف كبلن كله داو عمريت يزنصفو كمو عينت هاي تكبر يخوم لهم بركيتكا حافي خبل دلو عمريت كتنصفو يبلكان إذن فينبغي للمسلي أن يجافي بين الذراعين تنادوكا فنتت كتبولو يدلكا مالتيو عمريت بتكبل يبلون مالتيو كالي كابتي تصلو زخوني أبوشت الصلاة كثرة العبث في الصلاة زيد لي كان نجر وي حنساب كدان كاتعرو وي حنساب ساعات كاتحز وي إدكاب قلتأتو إزي كابتي مكروه زخوني إيو كوادا أنت زيادة بيزي حوين صلاة كاتب بالا شويا إذن زيد اللي نجرات نخشوع تتصارر زخوني نطمأنينا تتصارر زخوني إدكا يخون كمون إقرخا يخون منقسقاس كلو يبلون أبسلات الله أكبر مسبل كان أبتا سجود تقبر الله نبقى أطرح عندات أمتك بخشوع جيركا قرآن كتقرن ركوع تقبر كاللخات تسبيح كتقبرن إزيتي كون زلو مالتيو كابتي مكروهات دذكروا علماء دماني إدكا أب معنت أخا محز مالتيو بزح سبكوا أي زوترون أي رأينيو لكن النبي عليه الصلاة والسلام كمو زقبرو مسرأيو نهي أن يصلي الرجل مختصرا كم كلتيت كام مع أنت أخاك تحزو زي كابتي مكروه زخوني إمالتيو كم وين السدل وتغطية الفم في الصلاة أفكا شفين كابنت ألادي ويقله أفكا شفني بالكان مالتيو انتي داني كتقرن كلها تي حروفن بقبؤ من تخطوصو أفكا كتشفنا بالكان مخنيات النبي عليه الصلاة والسلام أب حديث لنا نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن السدل في الصلاة وأن يغطي الرجل فاه السدل كلتا عينت تفسير اللوا مالتيو نسألان تدأ لك خوينو تنسأل خب نابنكوكا كتديبول لك مالتيو أبو خلخا نمريت كخيد يبولون مالتيو كومو دماني أفكار دماني بو بتنسأل خاجر كان ماني كشفني بالكان زي كابتي مكروه زخون النبي عليه الصلاة والسلام زخل كلوي كابتي أتبي قودت إلا أبوشت صلاة بفله جماعة خوين كا دا سجد كان كلخا مسابقة الإمام الإمام كتقدادو مو جينا سجود كي جبر خلو نسخا سجود كتجبر جينا قيام رو كي تسن كلو نسخا قديم كاي تس ازي كابتي صلو زخونه مكروهيو مس امام معري وقت كيدي بالكان انتينا ضد حريو خات خيد مالتي سجود مسكبره سجود تجبر ركوع مسكبره ركوع تجبر كابو دما صبي كادما خدونغي بالكان كمون كتقدمه يبلكان تنسلسته خلكلالو تحنتي اتفقد مالتيو كدونغي يبلكان كمو دماني كتقدمه يبلكان معريون كتكيد يبلكان تايداني تختيل كايو خات كيد دلكا لذلك النبي عليه الصلاة والسلام نزو قدايزين إمام مع مقددام مس إمام انداس كده كان نعوق قديم كاي ركوع وسجود كتكبر أتنقوم النبي عليه الصلاة والسلام بحديث الصحيح أما يخشى أحدكم إذا رفع رأسه قبل الإمام أن يجعل الله رأسه رأس حمار أو يجعل صورته صورة حمار رب العالمين ملكع ويقرصنا بأدق خيقيرو حدثب كبخاتكم يفرح انديو نإمام زاكل يعني نإمام قدم كايو ركوع كتقبر ويقدم كايو سجود كتقبر ازي متنقطع النبي عليه الصلاة والسلام ذهبوا إمالتيو إذن نإمام كتك أدادم يبلكان أبسلات انتداءاتيخا كابتي صلو زخونة قداي دمان حادي تشبيك الأصابع أصابعتخا
ننحدو حالك كت أبوشت سلات كتبلو يعني تشبيك الأصابع زي كابت تصلو زخوني كوادا أنت يبلو قدمي سلات قدمي فرد دلو عم مسجد انت رأتيخا أصابع تخاون كتم حلال فوي بالكان يعني إيدكا أبرك خادو بزخون نبر أصابع خمس غيركا بتحللاف قدمي سلات كابت مكروه زخوني مالتو حكماناتو الله أعلم لكن صلو زخوني تشبيك الأصابع علنا آثار نزي زخل كل مالتيو كمون كابتي مكروهات أبسلات صلو زخوني نجر كنت نقولو زلنا نقبرو زي بلنا كف الشعر والثوب حدا سبنا بسلات كأتخلو كم زنا بسرح زأتو دولو إيدو دسبسبو كمو كتسبسبيه بالكان مالتيو لأنه النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يسجد على 7 أعظم النبي عليه الصلاة والسلام بشوعات كف لأكالاتهم سجود كقبر تعزيزهم جنبار مس أفنج أبا حنساب مالتيو عمرت سجود تقبر كم دماني كلته جنبو إيدكا كمون كلته أبرخكا كمون تن كلته أصابع نهاية أصابع تقرخا زياتنا عمرت كتنكفالون ولا يكف ثوبه ولا شعره كم دماني إيدكا كتسبسيبكا كتسجدي بالكان إيدكا سبسيبكا مسجد إزي كابتي مكروه زخوني كمون من الباش نوح تصغرون تدعلو خوينو كأسر يقولون لأنه كل كفل أكلات كسجود كجبرن كله نسيتي زد اللي مالتيو إذن حدا كابت مكروه زخوني إيد كا سبسيف كمسجد صلي مالتيو من الباش تي كدان كم عينة إيلو تتسرح أنت أخوينو تجمع يقولوا لكن كونيل كخمزي نفس راح دعتو دولو سب إيدو سبسيبو كم عينة سبسيب كان بسلات كتعتو إذا كابتي مكروه زخوني مالتيو كمون كابت زي فتو نابسلات نختعتون كلها الصلاة بحضرة الطعام أو يدافع الأخبثين مقبي ختبلع عند عدل خان كلها تأمي خان كلها نابسلات هيتوتو يخا ويونشن تلقخت كيد لي خانيركا ودأي كيف الرسيلكا تشجر كان كلها تسجدي بالكان انتهي دعاني أبسلات كتعتون كلها كل نجر دشاغله كازخونه نخشوع زود للكازخونه كابو كترحق يزلكا اذن الصلاه بحضره الطعام مكروه طمي خالخا زبلعون تقرب له قدم بلعخا وقت ناي صلاه غزي لكا بلعكا ستيخا اطمئنان غيركا ناب صلاه كتعتوالكا مخنياتو تقندي ابسلات تزيد اللي انت داتباهيلو خشوع يزيد اللي ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام أب حديث الذي أخرجه مسلم تايلم لا صلاة بحضرة الطعام ولا هو يدافعه الأخبثان له حضر يعني مقبي تدالين كله كتبلع مدماني تأميخان كلخا مسجد صلاة يلني لهم يعني تأجر خاب ملو أي تخون الكان أقدم تي قداي كافت أميخا مالتيو دبلع دلي خالخا بلع خادس تي دلي خالخا ستيخا ويونشن تدق دلي خالخا كل وديكا تطهيركا هدي الكان بسلات كتعتوال كمخنياتو ذا سلات زي عباي نغريا مسربت الرخبولو دعاء تغبرلو انبياء مسرب الرخبولو نبي عليه الصلاه والسلام مسرب الرخبولو كل كنتاتنا ذا سلات زيا كابت عبيت نعمات رب زهبنا صلاتيو صلاه كتاتون كلها خندمتاي رقعتين طمأنينان تركب كم صلاه يلن اذن تلع صلاه كتاتون تدع خوينكا كل ነገር ደሻቀለካ ክትገድፎ ይዘለካ ማለትዩ እንተዳ ሳኢም ኮይንካ ወን ጾዋማይ እንተዳ ኮይንካ ተዳ አጸቢካ ጥሜት አለካ ኮይኑ መጀመሪያ استخالك مالتنا تميتك كعقبك زخيل بلا عيخا بدحري دماني نفسلات كتاتو كمون مسجد التحاز مالتي زخونه يكون تصبيه نجر ويد شغلك نجر تدعل خوينو نعو اصاف فوخا مادام بفلاي وقت ناي صلاه تدعل خوينو اتي شغلك هذا نعو الجيس كان بسلات كاتو يخا مقنياتو صلاه كتاتو خلخا بخشوع
كم دماني طمأنينة جيركا نخسجد مالتيو حدا كابتي تقولوا زخونة أبوشت سلاتون رفع البصر إلى السماء عينخا ويدماني كساد كان سماي جز كان كعرير كا سجد دماني مكروهيو كم تزبلنايو كل جزء سجاداي الله أكبر يلو تكبيرة الإحرام مسكبرة أبتاس سجود جبر الله نبقى رحيد تمت ولذلك إذا خمزيل كان كعرير كاوين سماين دات أمت كان مسكاد النبي عليه الصلاة والسلام كل كيلوم لينتهين أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في الصلاة أو لتخطفن أبصارهم لهم إذا عبي متنقطعي إذا نسماي عينخا دار أخا ويدماني أنك عرير كان مسكاد كابزين تدعي تقطعهم رب العالمين عينهم كيسحبهم يتنقق علىه يبلو النبي عليه الصلاة والسلام إذا يبلو يوم القيامة مقطعة اللو مالتيو إذن ود سبك تنقق له زلو قداي إذا عينت زي مكروهات له كابزي تنقق يدلي مالتيو ولذلك يا أخوان إذا كله زي حج خنريد احنا إذا مكروهات زي نلعلي عسرت خلت زخون تقيسنا يزلنا إذا انت إذا ردأك تاسلات كتأتوان كلها ملو قلبك كل نجر دشاق لك عن دحريت كديفك كتأتو يدلك عن بصلاة صلاة عابي قول حتى عابي تقداس النتي خن قبر الله زلنا ولذلك قدم صلاة راح كل أبواب كل قدم حج زرعنايو نام منتاي نخن بتصحينا نابي نخن أتوينا نبزا صلاة زيا تناي طهارة دبلنايو شنت بيت كتأتو خلخان تي عينت آداب كتمالة ألكا كمو انت ماي ودوء تقبرو له كميك خونا له إذا كل زي نريو زنبرنا نابي نخن بتصحينا نبزا صلاة زيا بقارينا بصلاة انت دعات أتوالها خوينكا كل نجر نسالات كشاق لك هذا خيل ويتمكره يتباهل دلو ويتسولو يتباهل دلو نعو قديفكا أوديكا ناب صلاة كتأتوال لك صلاة كا ملئتن أجر زلوان نخد كون الكمالتي بقاري إزي تي أب صلاتنا كن أتون كلنا تنقاقي كن قبرلو زلنا مالتي إذا كله تزاربنا يوين أمنتاي جينا يبت احنا لنا أبتا فردنا يسلات يبت احنا قدمي فردي دلو كونتات تي كتدالو زلكا بزح نجارات وين الله حدا كابت مدلاوات نفردوين سنة علنا مالتي بفلا يزو سنة قبلية مسجد نتا فردي تسجد زلخا زيادة انتايز قبر الكمالتي طمأنينة إيده بك أقدم وقتي أقدم كامت إخاء صلاة جزيو أبتي أكندك مجرشات سجدو جينا إذن مسبلة شعود وكاجركا كومود ماني سنة خاصة جدكا إمام سجاب إقامة زجبر كوفيل كهتصبي كلها نابسلات نخدعتون كلها بخشوك تأتو يا خمالتيو طمأنينة غيرك تأتو مو حدوين كابتي نايسلات كنت نقولو كومود ماني كن حلوه كن كاتاتولو زلنا بيجي كاتفردي نسجدو صلاة التطوع لنا مالتيو صلاة النافلة والمراد بالتطوع كل طاعة ليست بواجبة كل رب زفتو زرديو زخونة بيجيك تواجب انتهي بحال تطوع بحال مالتيو لأنك تتطوع بدليتك تقبرو مالتيو بدليتك واجب دي كونه دي تحت أبقى المربي أي سجد كاين تباهلك دي تقطعلو سناتات لنا هذه سناتات هذه بزوح أجري نخصبوا ليو كوادا أنا تاسلاتنا فردون انت دا أقول للترقيب واوين نعوين تاين قبرو له مالتيو نملأ له مالتيو صلاة التطوع سناتات مالتيو طبعا تطوع سنة مسجد أفضل قرباتيو تزبلت ناب ربي زك أراربك دحري جهاد في سبيل الله كمون دحري طلب العلم عبي أجري يزلو بدحري كابت فتو زخونه كي تجدد كايو خلخا قديتها سلا زخونه زي كونكاس بعلخا بدليتكا تسوقدو ناب ربي زك أراربك سناتات هالو إذي بصح أجر زلو إمالتيو إذي صلاة التطوع إذي النبي عليه الصلاة والسلام مداومة غيرو ملو يعني أبهوتهم بملو زي قارو صوزو نبورو سناتاتيو
لمداومة النبي صلى الله عليه وسلم على التقرب إلى ربه بنوافل الصلوات سناتات اندا سجدك ناب ربي تقرب له مالتيو حديث أبي هريرة لنا حديث صحيح أخرجه البغوي وصححه الألباني انتهي بالذي حديث زي إن الله تعالى قال من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب نتي من قد ربي زحازي أبتقوى نيربي دلو أبطاع نيربي زلو ولي نيربي زبهال نعود تسارر سب فقد آذنته بالحرب يعني إعلان غير له لك عواج كم دقبره مسربي يواقع له مالتيو ولذلك إن الله تعالى قال من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب نتناتي بارياي نتناتي من قد زحازي سب نعود تسارره أنا دماني نعود كتسارر إلو ربنا عز وجل نتي ربي ذهبو دسجد تسقوم من قد ربي زحازي أبزيد ليو زي كيد قتلو أمن قد زخيد دلو نهزي كتتسارر بالكان نعو أنت أروح تسرح بالكان بدحريو إذا بحديث قدسي انتهي بالربنا عز وجل وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه تزبلت حد باريا نابرب زقرب ويدمان زتفتو زخون تن فرد نعاتن كحلون كله صيام فرد لنا صلاة فرد لنا حج فرد لنا عمره فرد لنا زكاة فرد لنا نزي مملا زي كله نابرب فتوي قبر كمالتيو تحار تايب لاب تحديث بحديث القدسي وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه تد أحد باريان ربي كل جزي سناتات دبزح ركعتين سجد سنيح ركعتين سجد نوافل دبزح انت دا أخوينو إذي حتى أحبه له كل جزي سناتات دبزح نابربي زتفتو إزخون مالتيو بقاري إذو سناتات إذي إن سجدو قدم صلاة ديو دحر صلاة ديو قبليت استسيكا ديو كم صلاة الضحى ديو كل تنوافل كمتس أنايو إذا عينت إذي أكتاتي الكام مسجد محبة نيربي تتري مالتيو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام مداومة زقبورو لنيرو دي قارصو سناتات نزيئن ايونوتين الكافليت كان عن ابتا كمتا النبي عليه الصلاة والسلام دسقدو زنبورو مسكاد ام محبة الله عز وجل يبصحك مالتيو اذن ابتفردت راح زي كنا زيادة أتكرون قبر مستفرد أتكرون قبر زلنا سناتات لنا بقدمي فرد دمتس بدحرس فرد دمتس نزيد ماني زيادة كن قدسولون أبتكبار كانوا علونا لنا وقد شرع صلى الله عليه وسلم وقد شرع سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى شرع زقبر لنا زفك أدلنا كومو دماني دا أززنا فتوز خوننابو سناتات هالو إذن تايو رحمة بعباده رب العالمين كرحمة الناس لزدلي سناتات هابزيح لنا دولو رحمن يا رب من تخبزح مالتيو لأنه كلما سجدك كلما ركعتين تسجدا ناب ربك ندمنتاي تقراربك الله مالتيو إذن إذا سناتات زي ببزحو كومو دمان كاتاتيل كامسجاد ناب ربي زقراربيو إن شاء الله بزعبازنا سناتات زملكتون عبد مزت تحستنا كن رئينا ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وصلى الله وسلم على نبينا محمد